ما صدقت. ما صدقت. ما صدقت. ما صدقت من قالوا يحب هواي. ما صدقت من قالوا يحب هواي. شعلي قلهم والله ما حبيته. شعلي قلهم والله ما حبيته. بس الحكي بيناتنا الموت شلون. بيناتنا الموت شلون. ذاك النفس بالقوة احس جريته. ذاك النفس بالقوة احس جريته. ما صدقت من قالوا يحب هواي. شعلي قلهم والله ما حبيته. بس الحكي بيناتنا الموت شلون. ذاك النفس بالقوة احس جريته. اعبر لشارع والتفت لا يحجون. صدفة ولقيت الوادم الحاجيته. من 40 الشبه قالوا مخلوق. مو هو لا يمكن شبيه لقيته. اي ذاك نفس الكسر ظهر الحلفان. اي ذاك نفس الكسر ظهر الحلفان. ذاك الحلف ما يخون بعافيته. شوف الصلافة شقد بقت تاخذ دور. عافية البشر وجهه انقلب ترجيته. ما يصفى بالش ما تهب نسمة ريح. ما يصفى بالش ما تهب نسمة ريح. طبع النخل هبت هو مأذيته. ما عده هيبش ما صعد فوق جتاف. كشخة علم بس هيبته بساريته. كشخة علم بس هيبته بساريته. ما عده هيبش ما صعد فوق جتاف. كشخة علم بس هيبته بساريته. كانوا علي شمريح. كانوا علي شمريحتي الله ينام. كانوا علي شمريحتي الله ينام. ويوم الأغيبة انشادر بنص بيته. شي طيبة جرح الما عرف للدكتور. شي طيبة جرح الما عرف. وش اسم ذاك الخان روح انطيته. القلب احترق مو نار والفم أذيه. اللي يحترق هيك شلون اذا طفيته. شي طيبة جرح الما عرف للدكتور. وش اسم ذاك الخان روح انطيته. القلب احترق مو نار والفم أذيه. يحترق هيك شلون اذا طفيته. فشل البنادق لو الثور بلا صوت. الكتال والخاين صنف خليته. يمشي على شارع قلبي كان من يفوت. وبكل شرايين الجسد فريته. الله أكبر أذن براس الشيب. والمثل عيب الهيك ينزل صيته. طلع لي روحي بيوم طالع وياه. يا هو ذاك يعرفه يندل بيته. الله أكبر. الله أكبر أذن براس الشيب. والمثل عيب الهيك ينزل صيته. طلع لي روحي بيوم طالع وياه. يا هو ذاك يعرفه يندل بيته. لو إن نعثوق النخل كلها تطيح. والورد جائز للقتل خليته. أنا السهر لو زاع له هواي ارتاح. ما فكرت شاب أحد وماشيته. هي اتكتلك مو لأن خان وراح. بس اتكتلك جن ما بكيته. بس التكتلك جن ما بجيته. يا دنيا هموم يمك، يا دنيا هموم يمك، حسبي الله. غدرني بليل يمكن حس، يا دنيا هموم يمك، حسبي الله. غدرني بليل يمكن حسبي الله. اعلى كل من خان ولفه، اعلى كل من خان ولفه، حسبي الله يطيح بليل. ذاك المر علي، ذاك المر علي، يطيح بليل، يطيح بليل، ذاك المر علي، ذاك المر علي. أداء وكلمات الشاعر محمد القريزي، الهندسة أحمد العبودي. تم التسجيل في استوديوهات عالم الصوت.